السلام عليكم، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بيا معكم عاوتاني في فيديو جديد. لان اسمحوا لي لاني فعلا مؤخرا بعدت على les recettes، بعدت على داكشي ديال الكوزينه. داكشي كيبغي صراحة الوقت، المهم ماشي مشكل. ولكن اليوم كاينه واحد الفكرة الصراحة ديال بنتي اللي الصراحة انا تعجبت منها، تبارك الله على الله يحفظها يا ربي ويحفظ وليدات المسلمين. اتاي في القطرة ديال القهوة، لان الصراحة ما عمرها ما طاحت لي على بالي. شحال من مرة كتقضى لي البوطه، شحال من مرة كنبغي اتاي كنصدق مع نصاوب قهوة، ولكن زعما تبارك الله عليها اللي واخا انا كنخاف عليه كنقول لها ما تدخليش الكوزينة، ما تقربيش للبوطه. انا تسخرت غير الزنقة même pas واحد 3 ساعات المكانة، طلعت لقيتها صوبات اتاي في القطرات القهوة، وليت تعجبت منها. طلع زوين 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 زوين، صوبته تبارك الله بالنعناع ودرت اتاي بلاصة فين كنديروا قهوة، صراحة طلع رائع. زعما كنقول لها هذه فكرة جات، ما عرفتش كيفاش غنقول لكم، تعجبت منها وفكره زوينة زوينة بزاف، واتاي طلع تبارك الله زوين. كنقول لها مثلا الطلبة اللي كيكونوا مثلا في les chambres ديالهم كيبغيو اتاي وممنوع عليهم يدخلوا البوطه ولا يدخلوا البراد ولا هذا، هذه فكرة زوينة واتاي طلع زوين زوين بزاف للناس العشاق ديال اتاي bien sûr. قلت نشاركها معكم، علاش لا، والله العظيم الا فكرة زوينة زوينة بزاف، واتاي يطلع فيها زوين، ماشي غير اتاي وصافي، ماشي غير موس صغار كي كنقولوا. كنتمنى الفكرة ديال الاتاي تعجبكم. بالنسبة للناس كما قلت لكم هكا الطلبة، بالنسبة هكا في الخدمة، شي حنا في الخدمة شحال مرة كنبغيو اتاي، البنات كيصاوبوا هكا في micro-ondes، كيصاوبوا غير في الكاس. هذه فكرة زوينة البنات، فكرة خذوها مني والله العظيم الا زوينة، وشجعوا ليا بنتي، قولوا لها برافو عليك، وبارطاجيو بالنسبة للناس اللي ما عارفينش، لان شحال مرة كنبغيو اتاي في بلايص اللي ما فيهم لا بوطه لا والو. هذه راه فكرة زوينة، فكرة رائعة، كنتمنى تعجبكم وتبارطاجيو الفيديو باش يوصل لاكبر عدد ديال الناس، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجديد، علاش لا.